عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده انا جاي لكم فيديو جديد. حطي لايك واشتركي معايا في القناه لو لسه مش مشتركه. يلا بينا نبدا الفيديو. طبعا صوتي باين. انا لسه البرد مش راضي يروح مني يا جماعه، ده لزق مش راضي يروح والله. بصوا بقى، النهارده انا صاحيه متاخر للاسف. هعمل الفطار بقى كده ايه. يعني مش فطار سريع، هعمله متأخر كمان. انا اول حاجة كده عندي النهاردة، انا كنت هعمل جلاش بس للأسف لفة الجلاش لسه متجمدة، فقررت ان انا هشيل الجلاش وهعمل مكانه رقاق. تمام، فهعمل مكانه رقاق. انا عملت اللحمة عسلقتها خلاص اهي، اللي عليها ده حبهان. هو فين؟ راح فين؟ اهو ده حبهان. ده طبعا انا بسيبه بس ياخد الطعم وبعد كده هشيله. طبعا انتوا شفتوها كذا مره، عملنا العصاج مع بعض. اخرها اليوم اللي قبل رمضان لما عملت العصاج بتاع المكرونه بالبشاميل. تقدروا ترجعوا للفيديو لو ايه، لو في حد بيتفرج يعني مش عارف طريقه العصاج. طبعا في ناس بتعملها احسن مني والله العظيم، بس زي ما في ناس بتعملها احسن مني، في بنانيت برضو صغيرين لسه بيتعلموا. فانا بعمل لها بطريقه بسيطه جدا وسهله جدا. تمام كده. فانا بقى دلوقتي هعمل الرقاق بدل الجلاش. بعد ما كنت مرتبه على الجلاش، اضطريت ان انا اعمل رقاق، بس انا عندي رقاق من الاول. تمام، وحط على النار الفراخ بتتسلق علشان اخد الشوربه بتاعتها اقلي بيها رقاق، وكمان اخد الشوربه بتاعتها هعمل بيها ايه، ملوخيه. طبعا بقى انتوا النهارده هتشوفوا معانا الفطار وهتشوفوا معانا الحلو كمان، فخليكم معانا بقى كده خطوه خطوه لحد لما نعمل فطار النهارده اللي احنا اصلا صاحيين متاخر بسببه. خليكم بقى معايا وتابعوا معايا الفيديو، بس ده اهم حاجه لو بتشوفوني لحد دلوقتي تعملوا لايك وتشتركوا في القناه لو انتوا لسه مش مشتركين. يلا بينا نكمل الفيديو. اهو بقى الرقاق، انا عندي هنا في حدود 6 رقاقات. 3 فوق و3 تحت، وهحط العصاج ده في النص. يا جماعة احنا اصلا حماية عنده فرنة رقاق، بيشغلها ما بين العيد الصغير وما بين العيد الكبير. فما يفتحوها ان شاء الله في الوقت بتاعها هوريها لكم بيشتغلوا ازاي وبيعملوا الرقاق ازاي. دلوقتي بقى هنعمل ايه. هنعمل الرقاق المعتاد خالص، ان انا ابل الرقاق وارصصه في الصينيه. انا هنا عندي الصينيه الالومنيا اهي، بس انا حطيت فيها نقطه زيت كده اهي، شويه زيت كده. تمام، وهحط فيها برضو سمنه. انا هسيح السمنه الاول عشان السمنه جمدت من الساعه. هسيح فيها حته السمنه علشان ايه، ادهن ما بين الرقاقه والتانية. يلا بقى بينا نشوف هنعمله ازاي. بصوا، هي الشوربه اللي كانت في الحله انا خدت نصها وسبت نصها كده. حطيت كده الشوربه في صينيه اهي على نار متوسطه، على نار هاديه. يعني هي اصلا سخنه لان انا لسه طافيه عليها حالا، فهي سخنه كده كده. بس انا ايه، ولعت عليها النار برضو علشان الرقاق ساقع شويه، فهيخلي الشوربه تبرد. انا ولعت عليها، وعندي هنا الصينيه اللي انا هحط فيها، وهنا عندي اهو الشوربه على النار. هبل ورق رقاقه رقاقه واحطها هنا في الصينيه. خليكم بقى معايا كده عشان تشوفوا الرقاق هيتعمل ازاي. بصوا، انا كده حطيت اول رقاقه بليتها، بليت وشها وظهرها حطيته ناشف على الزيت والسمنه. وبعد كده دهنتها من فوق سمنه سايحه. وبعد كده حطيت الرقاقه التانية بليتها من الشوربه، رحت حطها بليتها من الناحيتين. والرقاقه التالتة دي الرقاقه التالتة اللي هحط عليها العصاج، دي برضو بليتها من الناحيتين. دلوقتي بقى انا هحط عليهم العصاج، وبعد كده هبدأ ارص بقية الرقاق. بس ما بين كل رقاق والتانية انا بدهن سمنة سايحة. تمام، اهو بقى العصاج بعد ما عملته رصيته كده. انا ما بحطش في الطروف علشان وانا بقلبه او وانا بسويه ما يقعش في الصينيه ويتحرق. تمام، فانا ما بحبش اجيب على الطروف، انا بحب اللي هو الايه، القلب هو اللي يبقى موجود فيه. دلوقتي بقى هرصص بقيه الرقاقات زي ما عملنا في اللي تحت، هنعمل كمان في اللي فوق. نبل واحده واحده وندهن سمنه، واللي على الوش الناحيه اللي هي من جوه بس هي اللي بتتبل، ومن الناحيه اللي من على الوش هي اللي ما بتتبلش زي اللي من تحت. انا بليت الحته اللي من ناحيه الصينيه دي ما بليتهاش، اللي هي وشها من جوه هي اللي بليتها. يلا بينا بقى نكمل الرقاق.
وعيد الرقاق بعد ما خلصناه ولعنا عليها النار على نار هاديه جدا جدا، ودهنته سمنه من فوق. في ناس بتحطه في الفرن بس انا بحب اعمله على البوتاجاز ومتعوده اعمله على البوتاجاز. تمام. دلوقتي بقى هنكمل بقيه الفطار وهنروق بقى الرخامه مكان ما عملنا الرقاق، وهنكمل بقى بقيه فطار النهارده، وهنعمل كمان الحلو. انا كنت قايله لكم ان الجلاش ناشف، هو مازال ناشف بس انا مش هدخله التلاجة، انا هعمل بيه جلاش حلو. تمام. وبعدين هنشوف بقى هنعمل ايه النهارده ونكمل الفطار مع بعض. خليكم بقى معايا، بس اهم حاجه لو وصلتوا لحد هنا في الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه لو انتوا لسه مش مشتركين. يلا بينا نكمل الفيديو. بصوا بقى، انا كده الرقاق بعد ما يعني بقى لونه ذهبي من ناحيه رحت قلبته، دي الناحيه اللي كانت من تحت، انا كده قلبته وهسيبه برضو ياخد لون من الناحيه التانية. دلوقتي بقى هنروح نشوف الحلو اللي هنعمله قبل ما الرقاق ما ياخد لون، لان ايه، الملوخيه مش هتاخد وقت. يعني الملوخيه انا مجهزاها من الاول، يعني مخرطاها وشايلها في الفريزر متخرطه، فهي مش تاخد معايا وقت. دلوقتي بقى هنعمل الحلو بقى، تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. الحلو النهارده هو جلاش. تمام. هعمل الجلاش دوت. لان انا بحب الجلاش، بحبه ساده من غير اي حاجه، يعني مش هحط له اي حاجه من جواه، هو يا دوبك الجلاش بس، وبرده هدهنه سمنه والشربات وخلاص كده. يبقى كده هو كده الجلاش جاهز، وهو ده الحلو اللي انا بحبه بصراحه. انا ما بحبش الجلاش محشي اي حاجه. يلا بقى بينا نشوف هنعمله ايه. وادي صينيه الجلاش بعد ما خلصتها اهي، انا رصصتها واحده واحده كده ما بين كل واحده والتانية دهنة سمنه كده سايحه. وبعدين خلصت الكميه او اللفه كلها، يعني خلصتها. وبعد كده قطعتها. بصوا قطعتها ازاي، مربعات بالعكس. تمام. انا كده خلصتها وشغلت الفرن، هدخلها في الفرن. يلا بينا نشوف هنعمل ايه تاني. اول حاجه جهزت وطلعت من على النار اهي الرقاق. عايزه اقول لكم ريحته جنان جنان بجد. كده بقى احنا حطينا الملوخيه على النار ومستنيين اللهم صل على النبي، مستنيين الجلاش في الفرن، مستنيين يجهز. يلا بينا علشان نشوف ايه هنعمل ايه تاني دلوقتي. وادي الجلاش جاهز. بصوا هو وشه بيبقى مقرمش، فانا بطلعه راح اتكسر كده، بس ريحته حلوه قوي وطعمه جميل. تعالوا بقى اوريكم الفطار. انا طلعت الفطار بره، تعالوا اوريهولكم الشكل النهائي بقى بتاعه. وادي الفطار اهو بعد ما جهز، والملوخيه والرز. طبعا بقى بقيت الطبق بتاعت الرز قدام الولاد. وادي الرقاق. كل سنه وانتم طيبين. وده بقى الفطار بتاع النهارده. ربنا يعود عليكم من ايام بخير. يلا بقى بينا. انا هقفل دلوقتي ونفطر، وبعد الفطار ان شاء الله بقى نشوف الروتين بتاع النهارده. مع السلامه. انا كده خلصت هنا الرخامتين كده روقتهم، ودي الصينيه اللي بيبقى فيها السحور. شيل منها العيش وشيله في التلاجة، وتبقى هي كده كمان اتروقت الحته اللي فوق الغساله. وهنا بشيل الفويل اللي كان على البوتاجاز. انا طافيه الفلاش علشان التليفون عايز يتشحن. هشيله علشان اتبهدل خالص كده اهو. انا شلت الجزء اللي من هنا، فاضل دولت هشيلهم دلوقتي. وابقى انا كده ايه، فاضل لي كمان المواعين وارمي كيس الزباله كمان. وابقى انا كده ايه خلصت الروتين بتاع النهارده. وبالنسبه للاوض يعني ايه، انا روقتهم كده لان هما مش متبهدلين قوي، مكان ما كنا نايمين بس. والصاله بره برضو كمان روقتها بعد الفطار على طول يعني. فاضل بقى ايه المطبخ هو اللي يبقى كده خلصان. اهم حاجه لو بتشوفوني لحد هنا ما تنسوش تعملوا اللايك والاشتراك في القناه لو لسه مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، يوصل لكم يومياتي في رمضان. انا بقى هخلص اللي ورايا كده وهكون كده خلصت روتين النهارده، واشوفكم بقى في روتين بكره ان شاء الله. ومع السلامه.